سلام بنات، لاباس عليكم؟ الولاد كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. بغيت نشارك معكم واحد الفيديو زوين بزاف تنديرو دائما انا، هادشي عزيزا عليا العواصر. تنتمنى دائما تكون عندي شي محلبه فيها سناك وفيها العواصر، حيت انا مختصة في العواصر من صغري وتنحماق على الباناشيات. انا ان شاء الله بغيت نشارك معكم هذاك الرايبي اللي تنبقاو ناخذوه، تيمكننا نوجدوه الدراري في الدار والناس الكبار وكلشي، ولكن بدون سكر، حيت عندي هنايا الحلاوة، عندي هنا الحليب يعني طوب، عندي حليب بودر جوج معالق غناخذ، عندي هاد الدانون واحد بالكراميل les tartes، واحد فيه الخوخ زوين بزاف، راه تيتباعوا في المحلات، تيمكن لكم تلقاو في مرجان، في بيم، في اي بلاصة كاينين. عندي هنايا fraise، انا دائما تنديرو في الفريغو باش ملي تديروا العصير تيعطيكم خاطر وبارد حتى لاخر لحظة ولا فوق ما بغيتو ما تيطرالوش، تيجي زوين بزاف. بغيت نشاركو معكم وتشكركم على التعليقات ديالكم، على commentaires، على دائما تدعموني ودائما معايا، الله يخليكم ليا. وتنشكركم مرة اخرى دائما عزازين على قلبي بزاف بزاف بزاف، يشهد عليا الله. وهذا النهار الخميس انا واخا ما تنعرفكمش يعجبني الحال ملي تندخل تلقاكم متبعيني، شكرا لكم. غنبداو على بركة الله. غادي ناخذ معلقه، شوفوا معايا، بسم الله. انا دابا مقطعه ما والو، حتى ما بغيتوش تطحنوا ديك الساعة واحد شوية تديروا عليه الحليب. شوفوا معايا بركة عليها، غنحيدو كيجي لذيذ هائل كيعجبني. انا واخا فيه السكر كنسكتو، انا صراحة نسرق هادشي. شوفوا معايا، غادي ناخذ بعدا واحد المعلقة من الفوق، بسم الله، هكا جوج معالق، انا ما تناخذ حسبي الله، ما تنقل حتى شي فيديو، ماشي شي ولا شي تيك توك. انا من صغري وانا طباخه وعندي الموهبة، وتنبقى نفكر في الليل مثلا شنو غندير، سبحان الله العظيم تلقى راسي تندير شحال من حاجة بخير الحمد لله، وتتصدق ليا والعمل ديالي تعجبهم الطبخ ديالي وهي غادية. وانا اصلا تعجبني طيابي، تنموت على الطياب ديالي. دابا دخل لي انا هاد الطبخ، دخل لي في الدم في كلشي. تصوروا نهار اللي تنكون مريضه تنموت شاده الفراش وضروري ندخل الكوزينة، انا ما دخلتش نقدر نموت، هي الهواية ديالي. هانتوما تيجي زوين، جربوه غيعجب الوليدات والكبار والصغار. انا تنتهلا فيكم بالعواصر، تقولوا ما تنتهلاش فيكم. وجدوا عصير في كاس كبير، عطية العصير، ما تنخلي حتى شي حاجة. كان تيعجبني ناكل دانون بالخبز ونحس دانون بحال هكا ناكل بالمعلقه. دابا راني شوية نسيتو، تخليو حتى شي حاجة طابو معاها حتى التحل، حيت شوية صعيبة زيتي تما. هانتوما حيت هو فيه بزاف هنا لاصق الفوق، علاش حنا غنكبوه ونصو حرام. كيجي خاطر وتيجي تحسوا براسكم تشربوا واحد المذاق ديال العصير بحال الرايب. هانتوما شوفوا معايا، تخليو حتى شي شويش، نضغط انايا هكا ناخذ نرموت على النقا. انا فرقت الحمص راه فينا هو، سيقت الكوزينة وجدت كلشي، غنصوب لكم العواصر هاد النهار. هانتوما بسم الله على بركة الله. ساهل وبسيط والمكويات كلهم كاينين في الدار، حتى الا ما كانش عندكم هاد الدانون عندكم شي دانون اخر في الدار يمكن لكم تخدموا به. بسم الله. نتوما راه خرجوا لينا العصير، الحليب فيه العواصر. هنايا دابا غنطحنو على حساب الصداع باش يجينا الصداع ان شاء الله. انا ما تنعرفش نحيد الصوت. ها نتوما عرفتي اقسم بالله الا درت معايا القهوة خطير. عرفتي شنو جلست قلت ضروري غادي ندير واحد العصير اللي خصو يكون شي حاجة مختلفة، فيه شي حاجة مزيوده، ودرتها وغامر واعر. اقسم بالله الا جا فيه ديك الطعم ديال ال citron مع دانون الاخر اللي فيه فواكه ومع هاد الحليب وهاد الشيء اللي خلطت هنا، عليه حرق فيا شي عظم يا ربي ما بغيتش حيت ناكل وليا محروقة في الرامات في البوطه. تنطلب الله ما يحرقنيش في جهنم يا ربي، بعد على كل مسلم جهنم يا ربي الحبيب. شوفوا معايا هانتوما قولوا معايا، هانتوما لكم مولينيكس واش فيها الرغوه ولا لا. واو ما قررت ندير التحاليل، نمشي عند الطبيبة غتقتلني، باين غادي تربطني تما. غادي نكبوه هنايا واللي جا طعمه بالكيسان. بسم الله على بركة الله. هذا اللي غيجي الغالي راه دوز الامتحان ان شاء الله اليوم. شوفوا معايا هانتوما شتي الخشوريه كيفاش دايرة واعر. بيني وبينكم غنكب غير كاس هاكا، غندير هذا هكا باش تشوفوا غير الخشوريه كيفاش دايرة. شفتوا صافي. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ما عندي لا فلوس لا والو، ولكن تنطلب الله يعطيني شي رزيق باش نكون عندي شي حاجة نحلها. ها اللي ما عندوش اقسم بالله تنوعدكم، اللي ما عندوش عقلوا على هاد الكماره تنوكل في سبيل الله. اللي عنده مرحبا به، يخلص، واللي ما قدش والله تياكل فابور بحال تدير مويفاس. انا هذا تنوعدو دائما نفسي، وبزاف الناس يعرفوني انا راني كريمة واخا ما عنديش على قد الحال الحمد لله، تعجبني ندير الخير والحاجة. وكي جاكم العصير في كاس كبير اقولوا ما تهليتش فيكم. هذا رمضان ماشي ضروري ناكلو حنا نطبخو ناكلو بزاف، كاين الماكلات زوينين ولكن اللي العواصر تيدخلوا السرور للطبله والسرور للقلب ديال الواحد تيكون عيان، تيكون في الخدمة stress، فهمتي؟ تدخل تلقى واحد كويس العصير بارد تيبرد لك على قلبك. وانا ان شاء الله غادي ندير لكم عاوتاني عواصر مختلفين، وتنشكركم بزاف الله يخليكم ليا. ما تنساوش عافاكم j'aime و partage علاش على خاطركم، الله يخليكم ليا. انا دائما تنطلبكم غير بارطاجيوني مع الحباب والاصدقاء و j'aime و commentaire على قديتو ديروه، الله يرحمكم والدين بزاف. ومع التحيات نعطي للناس صحاب الفيسبوك والتيك توك واليوتيوب، كلكم عزازين عليا، انا راني كلكم تنبغيكم. فيما تندخل شي بلاصة غير انستغرام ما تنحطش فيها بزاف ما تيدخلوش ميكا عليها. يلا bye bye، شكرا.